خل، ملح، صبغ لوزينة. شغل النار. هسه من بعد ما فار الخل نطفي النار ونضيف الخيار. نص ساعة، 40 دقيقة بالكثير، يعني نطلعه من الخل. كرفس، ثوم، ونخلط. بهارات طرشي وزيت. سلطة الزيتون موجودة ومتوفرة عند أهل الطرشي. وهاي من بعد تقريبا 35 دقيقة بالضبط، يعني هيك صار شكله. هسه نطلع من الخل ونروح نحشي. هاي احنا حشينا الخيار وضفنا له شرائح الليمون. من بعد ما يبرد الخل تماما نضيفه للخيار، وهاي النتيجة من بعد ثاني يوم. جربوه بهاي الطريقة وراح تدعوا لي، وعليكم بألف عافية.